السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير وعلى خير. دخلت دابا لقيت واحد التعليق من عند واحد خونا تيعيط لي، تيقول لك: اودي انت خصك تشرح لينا كيفاش. مرحبا خويا، طلبتي الموجود. شوف، بغيت نشرح لك، تصنت واستفد، وهاد التعليمات اللي غنقول لك هما اللي غتبع لا بغيتي دير لاباس. هي لا بغيتي تنقى ودير لاباس وتولي بخير وعلى خير، تبع التعليمات. بقى معايا، غنشرح لك كيفاش. دابا تطلب مني واحد الحاجة لان خصني نودي معك الواجب، هو خصني نقول لك اشنو اللي كاين. مرحبا خويا، نشرح لك اللي كاين، تصنت واستفد مزيان، بقى معايا. ها انت خويا، شوف، انا كنشري المادري بحال هذا، كنشريه بالمترو، كنشريه ب 32 درهم او 31 درهم تقريبا المترو. المتر 30 درهم، 31، 32، فين تلقى الزاكي دابا المادري؟ تصنت لي خويا، غادي تكون دبر على محل، شري بحال هادشي هذا، دبر على شي بلاصة فين تخدم، شي حاجة تكون قريبه لشي تجهيزه او لا شي طريق رئيسية اللي كبيره. تصنت ليا مزيان اخويا، شي طريق رئيسية او شي حاجة قريبه، شي محل قريب لشي تجهيزه يلاه خدامه. غتشري المادري بحال هذا ب 32 درهم، غادي تشوف واحد 4 الملايين او 5 الملايين ديالك، غتشري منها كمثال واحد 200 مادريه ديال 3 و200 ديال 4. تصنت ليا خويا، غادي تشري 3 و4، غادي تشري. نعم سيدي، انوريك اش اخر غتشري. غتشري fourchette بحال هادي، ها هي. لا، من الاحسن ما ديرش بحال هادي لأن غالية، هادي راه دايرة شي 80 درهم البياسه، هادي غالية عليك. يعني تشري بحال هكا العادية، غادي دير منها واحد 100 بياسه بحال هادي اللي تكون عادية. غادي دير sabotage بحال هذا داير 100 درهم، 110 دراهم d'origine، يعني البياسه اللي غليظة 100 درهم، 120 درهم، 100، 115، على حسب، من 120، من 100 حتى 120، هذا ال maximum ديالو. غادي دير الشرجوان بحال هذا داير 20 درهم، 30 درهم، بحال هكا الغليظ 30 درهم، 35 درهم الغليظ. دير نتايا العادي بحال هذا الشكل هكا، بحال هذا عادي، غادي دير منه واحد 100 بياسه. هادشي تنقول لك انا على حسب اللي عنده فلوس قليله، عنده 4 المليون ولا 5 الملايين يدير بها مشروع. panneau بحال هذا، هذاك هذا مجهد، ما يمكنش ديرو دابا، اللي ما عندوش فلوس مازال ما يديروش لان غالي. داير هذا داير 300 درهم، 400 درهم البياسه. يعني ما تفكرش دير هذا، تتكون راس المال. هذا تنهضر انا اللي عنده راس المال قليل. يعني هذا نعم هنا تير صافي، اعطيه 100، اعطيه 90 بياسه. كما قلنا الاخوان، هذا غالي، يعني بالنسبة لنا الانسان ما يديروش غالي عليه، يعني تي ان شاء الله يتحرك ويولي عنده فلوس عادي يديروا بحال ال panneau هذا لان غالي وكيتكرا ب 10 دراهم. ال sabotage بحال هكا، دير sabotage مزيان، يعني ال sabotage بحال هذا مليح. هذا غليظ، هذا غليظ. راه شارجي لي من هنا، شوف، ها اجي شارجي لي من هذا، ها وا بلي قال لك شارجي. اعطيه اخويا من طرف، اعطيه هذاك من طرف من تماك، يلا سير اعطيه من تماك. غادي نحبسوا الفيديو تا نقاد لهم طوموبيل. كي قلنا الاخوان سمحوا لنا، كنا مشطونين، هبطنا لهم الطوموبيل شوية لتحت. بحال هذا انتم شوفوا، بحال هذا ال sabotage هذا تا هو راه داير، هذا ديال 70، راه داير 110 دراهم البياسه. يعني ملي كتكون اخويا تدير واحد 4 الملايين ولا 5 الملايين، باش نكونوا واضحين، تدير واحد 5 الملايين او 4 الملايين، كتجي تحطها كتانفيستيها في هذا ال matériel هذا، وكتدبر على واحد القنت اللي انه يكون زوين وكتعمر فيه. نعم سيدي، تدير فيه المحل ديالك، تشري هاد السلعة هادي، غادي 4 الملايين او 5 الملايين، غادي تشري منها واحد شوية المادري وشوية ال sabotage، شوية الشونديل ديال الحديد. الشونديل الحديد ما كاينش عندي خارج لان ما وريتوش ليك. انا نوريك الاثمنه. يعني المادري غتشريه ب 31 درهم المترو، غدير منه 200. غادي تدير سيدي ال sabotage، غدير منه واحد 400 بياسه، غادي تشريه ب 100 درهم، 110 درهم. غتشري d'origine، غتعول على 100، 110 درهم d'origine، غدير منه تا هو واحد 300 بياسه. غدير شوية ال fourchette، غدير واحد 100 ديال الشونديل ديال الحديد. يعني هاد البركة واحد 30، واحد 40000 درهم، 50000 درهم باش غتشري هاد ال matériel. غادي دير اخويا تدبر على محل، غادي دير واحد المحل في جنب الطريق او جنب شي تجهيزه، دير المحل، شري هاد السلعة، حل على الله سبحانه وتعالى. غتبدا الناس غدير، تبدا الناس، تبدا تتعرف عليهم شوية بشوية. غادي دير واحد carte visite، غتسول على الناس اللي خاصهم الكرا، البناية، قول لهم اودي انا راه دير واحد المحل ديال الكرا. وراه خويا من شوية من هنا لقدام راه بنادم تيتم غادي تيتعرف بشوية بشوية، وواحد تيعطيك الاخر وتتكري لواحد، وواحد اخر تيقول لواحد راه كاين واحد السيت تيكري هنا. ومن تما من هنا لقدام ديك البركة اللي كتربح راه كتاكل منها باش تعيش، وكتجمع منها شوية باش تشري ال matériel. غادي تكبر ال matériel ديالك، غادي يولي عندك المشروع كبير، غادي يولي ال matériel كثير. وتولي عندك واحد 40 مليون ولا 50 مليون ديال ال matériel، وغتشوف ثاني قنت اخر ثاني كبير تولي تحط فيه الفلوس، تحط فيه ال matériel ديالك وتتربح الفلوس، والفلوس تشري بها matériel وتتولي عايش مزيان، وتولي عندك المشروع غادي تي كبير. راه نهار بديت اخويا انا راه بديت بمشروع صغير، راه بديت انايا بواحد تقريبا بواحد 5 الملايين و 6 الملايين، ودابا الحمد لله راه البركة راه طلعات وغادي طالعه، ونتمنى والله تيسير. انت طلبتي مني اخويا نوضح لك، انا وضحت لك. ها انت اخويا شوف الناس راه خدامه تبارك الله. ها انت باش نقول لك اخويا دبروا على شوية الفلوس، بنادم يتشارك هو وشي واحد صاحبو ويقلبوا على بحال هاد الشركات هادو يكريو لهم، وراه يولي بخير بنادم وعلى خير الحمد لله موجود خير. يخص بنادم كيفاش يعرف. انا بالنسبة لهاد الاثمنه اللي قلت لكم دابا، هاد الاثمنه اللي قلت لكم راه بحال هاد المادري كنكريو ب2 دراهم، ال sabotage كنكريو بدرهم، ال chandier ب2 دراهم، يعني لا 4 الملايين ولا 5 الملايين ولا 6 الملايين او 7 الملايين ديال ال matériel، راه 1000 درهم ديالك في النهار ولا 1200 ولا شو وزيد الفوق راه تدخلها، ولكن خصك تخدم عليها. المهم تنتمنى الرسالة تكون وصلت. داكشي اللي طلبتي مني اخويا نجاوبك، هاني جاوبتك عليه. والسلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.